أخوات الإخوة، لا يمكننا في مسار الثقة أن ندعو إلى العدالة الاجتماعية دون أن نصلح قطاع التعليم، لأن التعليم هو الذي يحدد تطور كفاءات المغاربة وبالتالي ارتقائهم في السلم الاجتماعي وإغنائها مدى الحياة من أجل التكيف مع عالم في تطور دائم. في مسار الثقة بغينا التعليم كيعطي الفرصة لجميع أولاد المغاربة لتنمية المعارف والمواهب ديالهم ويمكنهم المهارات اللي غادي تسهل عليهم الاندماج غدا في سوق الشغل. ولهذا كنقترحوا بعدا واحد الإجراءات اللي غادي تمكننا من القضاء على الهدر المدرسي إلى غاية 15 سنة. بغينا نترافعوا باش جميع أولاد المغاربة اللي عندهم 3 سنوات يستافدوا من التعليم الأولي لو بريسكولير. وبغينا نكسبوا هذا الرهان بإشراك المقاولين الذاتيين والمجتمع المدني في التعليم الأولي، وغادي نطالبوا بتمكين التلاميذ من تعليم جيد في السنوات الأولى ديالهم من الدراسة، كما كنطالبوا بتعميم تجربة المدارس الجماعية في العالم القروي مع توفير خدمات الدعم المدرسي كالنقل والإطعام لأكبر عدد ممكن من التلاميذ. التلميذ اليوم خاصو يمشي للمدرسة في المستوى متكاملة المرافق، ماشي نقربوا ليه قسم معزول ونقولوا بأنه عممنا التعليم. خاصنا نكونوا صريحين مع أنفسنا. التجربات الفرعيات والأقسام وسط الدواوير راه ماشي حل ناجح، ومن اللازم نحسنوا جودة وجاذبية المضامين التعليمية باش تلائم مع التطور اللي كيشهدوا العالم ومتطلبات سوق الشغل. ومن المهم كذلك باش نحاربوا الاكتضاد داخل الأقسام، وخاصنا نشجعوا استعمال المعلوميات في التدريس ونجهزوا جميع المدارس المغربية بالحواسيب. وكأصبح من الضروري نهتم أكثر باللغات حيث كتفتح الآفاق أمام الطلبة، وخاصة ونقولوها الإنجليزية والفرنسوية إلى جانب اللغات الرسمية. وخاصنا نعطيو أهمية كبيرة للمهارات الحسابية والرياضيات والمواد العلمية، ونعتمدوا على طرق تدريس عصرية باستعمال الشعر، المسرح، الموسيقى، الأشرطة المصورة لتسهيل الفهم ديال التلاميذ. كما بغينا نرسخوا مكانة الثقافة في المدرسة من خلال إحداث المكتبات وتشجيع الأنشطة المدرسية الثقافية والفنية والرياضية. وبخصوص التلاميذ اللي قاطعوا الدراسة ديالهم لأي سبب من الأسباب، فإننا نقترح إجبارية الإدماج ديالهم في منظومية التعليم غير النظامي أو التكوين المهني. ما يمكنش يبقى على برا. ومن الواجب كذلك الإدماج ديال الأطفال من ذوي الاحتياجات الخاصة وتمكينهم من فرصة التعلم والتكوين، وتعطيهم الإمكانيات باش يقدروا يمشوا للمدرسة ويطلعوا للقسم، ماشي هو اونديكابي وغادي يطلعوا للبروميير ايتاج وما كاينش لاسانسور. كما سنترافع من أجل إعداد عرض تربوي موجه بالخصوص لأبناء مغاربة العالم، عرض تربوي كفيل بتلقين مضامين الثقافة المغربية، تاريخ المغرب، تعاليم ديال الدين ديالنا الإسلامي ومبادئ ديال التسامح والتعايش. أخواتي إخواني، لا يمكن أن ننجح أو لا ينجح هذا المسار الإصلاحي سواء في شقه المتعلق بطرق التدريس ولا المضامين التعليمية إلى ما انخرطتش الهيئة ديال التدريس في هذا الوش. اسمحوا لي أن أحيي عاليا رجال ونساء التعليم الذين يقومون بعمل هام، شكرا، وكيعملوا بضمير حي ويقدمون تضحيات كبيرة لتكوين أجيال الغد. في مسار الثقة نقترح تحسين ظروف العمل الأساتذة وتمكينهم من التكوينات اللازمة والمواكبة الدائمة قصد القيام بواجبهم. غادي نترافعوا من أجل إحداث كلية التدريس
المعلم راه مهنه، خصو كليه فين يتكون باش هو يقدر يقري وليداتنا غدا. هذه الكليه غادي تكون الاساتذه متمكنين من احدث البيداغوجيات ديال التدريس، وبغينا نحفزوا النساء ورجال التعليم ونحسنوا الدخل ديالهم عبر مراجعه النظام ديال الاجور باش يكون اكثر مرونه واكثر انصاف. وغادي نطالبوا بتفعيل نظام التعويض على العمل في المناطق النائيه واحداث تحفيزات ماليه على المردوديه والتميز. ونشاركوا معنا المؤسسات المنتخبه، خاصه باش نوجدوا مساكن وظيفيه لائقه موجهه لفئه الاساتذه. اما بخصوص سبل تجاوز ازمه الجامعه المغربيه، فمن لازم نقوم باصلاح جامعي شامل كيهم تدبير الجامعه والمضامين البيداغوجيه. اول اجراء كيظهر لنا ضروري هو اعاده النظر في منظومه ديال التوجيه في بلادنا، لورينتاسيون ديال التلميذ، لورينتاسيون ديال ليتيديون. في كما غادي نكونوا مطالبين بادماج الفكر ديال المقاوله في المناهج ديال التعليميه بالجامعات المغربيه وفي جميع الشعاب. لازم فين ما قرا الشعب اللي قرا خاصو يكون انتربرونور، الى اونفي دو فير كلكو شوز، لان فين ما كان راه يمكن يعمل شي حاجه. ولازم كذلك نمكنوا الجامعات من استقلاليه تامه وموارد اضافيه من خلال تعزيز ثقه المقاولات في الجامعه، ونشجعوا البحث العلمي باش يواكب التطورات والتقدم التكنولوجي. ولا بد من ترافعوا من اجل اعداد نموذج بديل للتكوين المهني، نموذج مبني على المزاوجه بين النظريه والتطبيق، خاصه من خلال التكوين في بالتناوب. ونتوجهوا لبعض الشعاب اللي غادي تسهل على الشباب المتخرجين الحصول على فرصه عمل، باش نغيروا الفكره اللي كاينه عند البعض واللي كتقول بان الطلبه ديال التكوين المهني وبعض التخصصات التقنيه ما عندهمش افاق واعده من بعد التخرج ديالهم. لازم ما نكتفوا من لي بون، من الجسور، ونضمنوا التفعيل ديالها. ايتها المناضلين والمناضلات، اذا لم يتم انجاز اصلاح شامل وعاجل ودائم لقطاع التعليم، فإن المغرب سيفوت عليه فرصة الاستثمار الجيد والناجع لإمكانية شبابه. وكأحرار كنقترح اليوم مساهمة في رؤية إصلاحية لهذا القطاع، رؤية سيتم عرضها بالتفصيل ليساهم الجميع في إغنائها بالملاحظات ديالكم والاقتراحات ديالكم.